غيت. الراجل ابارتيغ دو مومون او يتوشي لك شرفك براس بويا ما يديك، ولا كاع لا كاع لا داك يديك باسكو نتيا ديتيه بالسحور. ابارتيغ دو مومون او راجل تمدي له شرفك براس والله العظيم ما يديك ما يشوش فيك. هما لا اتوت في شدوا شرفكم بركم ما طيحوا برواحكم. المكتوب تاعك لا جا مرحبا به، لا ما جاش الله يسهل. بصح انتيا كونك شريفه، كونك مرا فحله، ما طيحيش بروحك بور ان تروك ديبيل. ما تامنيش راجل جامي تامني فيه. فيت تري اتونسيون ا توت في. بالكم ما تطيحوا على رسانكم. راجل والمراه ما مخلوقينش كيف كيف، ديروها مليح في رسانكم. راجل والمراه ما مخلوقينش كيف كيف، هذا ما كان. ابخي فهم يا الفاهم. بكم ما تطيحوا على رسالكم ومنا هو يبغيني ومنا غادي يتزوج بيا ويعشق فيا ومنا هو يديها في الدار. الراجل اللي يبغيك يسترك، ماشي يروح يكري لك الديار ويبخص بيك ويجرجرك كاع في القهاوي ويزعق عليك. سورتو الشيرات اللي عندهم 15 16 كي سون غامين دون لوغ تيت. باركم تامنوا فوزيت اونكور جان. اللي هو في قرايتكم، اللي هو كيما يقولك في بركو بتشكل عاشق. والله والله العظيم الشيرات نقسم لكم بالله انا راني مرا كيفكم. انا عارفه باللي هذيك يقعدوا يشركوا في فوامهم وتيا منا. انا شو اون فام، انا مرا نديفوندي النساء، سي تو افي نورمال. باسكو نتوما رجال كاسكيطه ما تفوتش كاسكيطه، نتوما ما تفوتوش بعضكم بعضا. بصح كاين شي نساء كيما يقول لك هذوك اللحاسات هذوك اللي يشيتوا للرجال. نعم الرجال تبا الراجل ما يفوتش راجل، لا قسم لك بالله ما يفوتش راجل لا. دونك انا سي نورمال جو ديفون لي فام. كاينين نساء نيات، كاينين نساء يامنوا كيما يقول لك بير نويل، تامن بالعشق ولي سونتيمون. الراجل ماشي كيف الراجل ما يعشقش كيما المراه. هاي والله. دونك مرا ربي سبحانه عطيها هذيك الحنانه، عطيها هذيك بصح راجل لنا. دونك فيت تري اتونسيون اي ما طيحوش على رسالكم. اي فو با فير كونفيونس او زوم. تامنيش فيه راجل كاع ما تامنيش فيه. كاين اللي غادي يقول لك واه كيف ما صرالك. انه ما صرالي والو الحمد لله يا ربي. جي جامي يو بروبليم افيك لي زوم الحمد لله يا ربي. جي تو با علاش باسكو ابارتير دو مومون او انا نحترم روحي، انا ما نخليش يطيح لي ولا يوصلني. كيفاش غادي نقول لك. بصح كون طيحي بروحك ويجرجرك ويدير فيك تشوف اسكو يدير فيك مناكر، سي نورمال ما غاديش يفا با تو ريسبكتي، غادي يطيح لك ويهضر فيك عند صحابه. دونك احترموا نفسكم الشيرات. والله انا سي بور فوتر بيان، انا ما عندي حتى فايده، سي بور فوتر بيان هذا ما كان. دونك الشيرات بالكم تفونوا على الرجال، والله باركم تفونوا على الرجال، ما تزيدوش فيهم هادوك. ها والله باسكو مرا جايه حنينه، جايه ربي عاطيها هذيك الرحمه سبحانه. بصح الراجل سي ان نوم سوفاج، ما عندهاش حنانه كيما تاع مرا.
Donc, donc faites très attention. C'est pour ça كيما يقول لك علاش راني نهضر هكا، باسكو كاينين بزاف الشيرات يسقسوني، يهضروا لي على دي سوجيت يغيظوني، راكم فاهمين. والله. il faut pas croire au beau parleur. الراجل اللي يبغي جامي يقول المرأة نبغيك. تعرفوها هذه ولا لا؟ أما اللي غادي نعلمها لكم اليوم. الراجل اللي يبغي مرأة جامي يقولها أنا نبغيك، يبغيها بالأفعال. هذاك اللي يقول لك نبغيك ونموت عليك ونعشق فيك وانت يا مرتي وانت كاع خير منهم وانت منا، هو راه غير يحشي لك، راكي فاهمه، راه غير يزعق عليك، يدير لك في دراهمك، راكي فاهمه. بصح هذاك جامي اللي يقول لك ويوري لك الافعال، هذاك يبغيك سي فغي. بصح هذاك اللي يحشي لك منا وانت يا مون امور وانت نعشق فيك وانت يا منا، نقسم لك بالله هذاك كذاب، اكبر كذاب في العالم، نقسم لك بالله. دونك الشيرات فيت تري اتونسيون، الشيرات والله فيت تري اتونسيون. وانتم كاع اللي راكم تعايروا فيني عافتكم باللي راهم يفورنوا عليكم الشيرات، سي نورمال، احسن نعاونكم. وتحية كاع الرجال اللي ما يطمعوش في النساء، واللي ما يقارعش اخته تجيب له، واللي ما يقارعش مدامته تجيب له، تحياتي. تحية لي بونوم، تحية لي فغي. بوروش با ايكوت، وي نورمالمون الرجال هما اللي يدابزوا على النساء، ماشي النساء يدابزوا على راجل، لا. باسكو حواء وادم جابوا دو غارسون جابوا اون في، دونك جوج رجال هما دابزوا على اختهم، ماشي مرا ما دابزش على راجل، لا. دوك نورمالمون تدو هذه الحكمه منهم من الاولين، راكي فاهمه راني نقول لك من الاولين. دونك راجل هو يدابز على مرا، ما دابش مرا، ما دابش على راجل. واللي بغى يزعف يزعف، ها. الراجل تاع بصح يقرفط على روحه يروح يخدم، ماش في مدامات تخدم عليه. ها والله. ها الشيرات هما تاني يطيحوا برواحهم، سي با بيان. باسكو علاش غادي نقول لكم علاش. ديجا ليدوكاسيون في الدار، تشوفي الام عاطيه القيمه لولدها ماشي الشيره، تشوفيهم يطيحوا غير بالشيرات، غير هو راجل هو راجل هو راجل. لا في الشيره غادي تشوف راجل حاجه كبيره، هو لا شيء، هو بنادم. طيح بروحها تولي تقول سي فغي راجل حاجه كبيره، راجل منا، راجل منا، كيف باش غادي يقول لك. دونك سي بوغ سا غادي ملي تكبر تولي عندها داك المونك دو كونفيونس ان سوا، توليش عندها الثقه في النفس، تولي تشوف راجل خير منها. راكم فاهمين اش راني نقول لكم. دونك سا سي مونك ديدوكاسيون، سا سي ان بروبليم بسيكولوجيك في الراس. دونك كاع الشيرات طيحيش بروحك، كل واحد مكتوب تاعه، داكوغ. راجل في وقره ومراه في وقرها، طيحيش بروحك، قولش منا وراجل وانا راجل ما فيهاش العيب. من هذوك ساعه لي كومبلكسي، راجل لي كومبلكسي يقول لك انا راجل ما فيهاش العيب، هذا ما كان.
جايه. بيان سور حبيبتي، نحرق لهم السوق، القشيره فطنوا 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 فطنوا، تقعدوش راقدين على ريسانكم، فطنوا. ها والله، طيحوش على ريسانكم باش واحد ولد مرا يجي يحشيها لك، يحشيلكش. بس كون مرا مسكينه ملي تولي تحشق بيغ تو سي مويان. اه والله، تخليش واحد يحشيها لك، واحد مدقلص. وغادي نقول لكم حاجه، مرا سي فغي ما عندهاش قوه في الصحه، بصح مرا الي تري دونجوروز، نقسم لكم بالله. مهما طير طيارتك وتلعبها منه ومنه، نقول لك حاجه، مرا الي تري دونجوروز، ما تحقروش ونسى بالعينين والله العظيم. مرا مرا واعره بزاف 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 والله. مرا تشوفها هكا مسكينه مرا. دوك فات تري اتونسيون، تحقروش ونسى بالعينين، فات تري اتونسيون. اه لا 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 لا. بيان سور ولات لا مود، يقولوا كانوا تفورنوا عليا، تجيب له بارفان وتجيب له تقلشه. يا اخي الشرابيط. انا نقول لكم حاجه، انا لي نفكركم، اقسم لكم بالله، تحكي غادي ندير لكم ولا والله العظيم، والله لا غادي نهب لكم عام السنه. دو vous inquiétez pas. pas du tout. كريستال انا قهرتهم، تكيت با.